مين خبركن إنه ما فينا نحضر اللبنة بالبيت؟ بكيلو لبن أو زبادي رح فرجيكن أحلى طريقة لتحضير اللبنة بالبيت، ورح تطلع طعمتها أطيب بمليون مرة من اللبنة الجاهزة اللي بنشتريها بالمحل. بس مش بس هيك، كمان رح فرجيكن 3 طرق مختلفة لتقديم اللبنة بنكهات مميزة وجديدة لأطيب ترويقة وأغنى صفرة، ودايما دايما مثل ما تعودتوا بطريقة السهلة والسريعة. تابعوا معي هالفيديو للآخر. أنا ربا. إذا حبيتوا هيدا الفيديو ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس مشان ما يروح عليكم ولا أكلي. كل فيديوهاتي كمان موجودين على فيسبوك وعلى انستغرام. ما تنسوا تعملوا فولو. من شان وصفتنا لليوم أنا بحاجة لكيلو لبن أو زبادي وعليهم ملعقة صغيرة من الملح، وحركن كتير منيح. ولا أقدر أحصل على لبنة، أنا بحاجة لقماش خاص اسمه قماش لصنع الجبن أو تشيز كلوث. هذا القماش متوفر بالمحلات أو على الإنترنت، وإذا ما كان متوفر ممكن تستعملوا قماش أبيض معقم ونضيف بدل هذا القماش الخصوصي. صناعة اللبنة جدا سهلة، هي عبارة عن فصل اللبن من المي يلي موجودة بقلبه، لأنه اللبن بيحتوي على كمية كتير كبيرة من المي. أنا بمصفاية بقلب وعاء رح أفرد هيدي القماشة يلي عندي، ورح أسكب اللبن بقلبها من شان يبتدي بعملية التصفية والفصل بين اللبن والمي. طبعا أنواع اللبن كتيرة بالعالم، ونكهات اللبن بتختلف، حموضتها، سماكتها، ونسبة المية اللي بقلبها، بس هيدا الشي مش رح يأثر كتير على النتيجة النهائية للبنة. رح اتأكد انه انا عم لم القماشة كلياتها على بعضها بهيدا الشكل، واتأكد انه القماشة كلياتها مشدودة على بعضها كتير كتير منيح. ومشان اتأكد انها محكمة الاغلاق رح استعمل اي شي ممكن موجود عندكم. انا هون عم بستعمل كليب بلاستيك بس لأتأكد انها فعلا مشدودة. طبعا مثل ما حكينا اللبن بيختلف نسبة المية اللي بقلبه من بلد للتاني. أنا عم بستعمل لبن يوناني أو جريك يوغرت، يعني نسبة المية اللي بقلبه كتير قليلة، فما احتاج أكتر من 12 ساعة. أما أنواع تانية ممكن توصل لحد 24 ساعة. وبعد ما اللبن أخد وقته الكافي والكامل بقلب التلاجة بطل فينا نسميه لبن لأنه صار لبنة. وهيدي المية اللي نزلت من اللبن رح نرميها لأنه مش بحاجة لإلها. في كتير أطباء بيقولوا إنه كل الدسامة الموجودة باللبن هي موجودة بالمي يلي بقلبه، يعني اللبنة إلى حد ما أقل دسما من اللبن. بس ما بعرف لأي نسبة هذا الكلام صحيح، بس مش مهم. ليكوا معي هالنتيجة الرائعة للبنة سلسة وملمسها ناعم وبتجنن، ورح أكد لكم إنه طعمتها ولا أروع. من هيدي اللبنة رح نبلش بأول اختراع، واللي هو سلطة اللبنة. بقلب وعاء صغير رح ضيف 2 كبار من اللبنة يلي حضرناها مع بعض، وعلى هيدي اللبنة رح ضيف خيارة وحدة قطعتها مكعبات صغيرة، بالإضافة لحبة وحدة من الطماطم قطعتها صغير وشلت منها البذر، وعليهم رح ضيف 3 أوراق من النعنع الطازج المقطع، وكمان رشة ملح، وما بدنا ننسى ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. هيدي السلطة بتذكرني أيام لما كنت أعمل دايت أو رجيم وانحرم من الخبز وما لاقي شيء أتروق الصبح. كانت دايما صديقتي بهول الأيام والفترات العصيبة. طعمتها كتير طيبة كتير فريش، وفعلا مشبعة، مش رح تحتاجوا انكم تاكلوا خبز إلى جانبها. رح نزين هالسلطة المهضومة بحبتين خيار وورقة نعناع، وهيك بيكون خلص عنا أول اختراع لللبنة. تاني طبق لبنة معنا لليوم هو لبنة بالزيتون والنعناع المجفف. نبتدي ب2 ملعقة لبنة،
ورح ضيف عليهم 10 حبات من الزيتون الأخضر المقطع، ونصف ملعقة صغيرة من النعناع اليابس، وأكيد ما ننسى ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. ممكن تستعملوا أي نوع من الزيتون أنتوا بتفضلوه، ممكن أخضر، ممكن أسود، وممكن كمان تخلطوا النوعين مع بعض. طعمة الزيتون جدا طاغي بهيدا الطبق من اللبنة، بالإضافة إلى زيت الزيتون، والنعنع رح يعطيها نكهة كتير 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 خفيفة ومميزة وغريبة. إذا كنتوا من محبي الزيتون بنصحكم تجربوا هذه الطريقة، لأنه عن جد سوبر روعة. آخر طريقة لبنة مبتكرة لليوم هي لبنة الزعتر وحبة البركة. رح ابتدي بملعقتين كبار من اللبنة، وراح أضيف عليهم الزعتر. الزعتر من الأعشاب العطرية مثل الريحان أو إكليل الجبل أو المرامية، وفي منه أشكال كتيرة ومتنوعة مثل الزعتر البري أو الزعتر الإيطالي المعروف بالأوريغانو. أما خلطة الزعتر يلي عم بستعملها اليوم تسمى زعتر بعدد من دول الشرق الأوسط، وهي عبارة عن زعتر مجفف يضاف إلى سمسم مطحون. وطبعا ما بتكمل الترويقة أو الفطور من دون زعتر مع زيت زيتون ببلدان مثل لبنان وسوريا والأردن وفلسطين. وطبعا كل دولة بتشتهر وبتفتخر بخلطة الزعتر الخاصة فيها والإضافات الغريبة مثل سماء أو ينسون أو إلى آخره. الزعتر مفيد جدا وخاصة على الدماغ. ولنزيد الإضافات والفيتامينات والفوائد الصحية على الطبق اللبني، راح أضيف شوي من حبة البركة المعروفة جدا بفوائدها التي لا تحصى ولا تعد. وهيك بنكون خلصنا آخر اختراع لليوم، واللي هو طبق اللبنة بالزعتر وحبة البركة، والقصة المهضومة من وراء خليط الزعتر. ورح زين الطبق برشة من حبة البركة. اللبنة تعتبر من الأطباق الأساسية لأي ترويقة أو فطور بعدد كبير من البلدان، من العراق لسوريا ولبنان وفلسطين والأردن مرورا بأرمينيا وتركيا. بس طبعا كل بلد بيختلف بطريقة تقديمه للبنة. البلدان يلي بتشتهر بزراعة الزيتون وصناعة زيت الزيتون مثل بلبنان وسوريا وفلسطين بيقدموا دايما اللبنة مع زيت زيتون وورقة نعناع تزين هالطبق الرائع واللي طعمته بتجنن. وهلأ صار وقت الأكل. حضرنا اللبنة بطريقتها التقليدية وقدمناها مع زيت زيتون، لبنة مع الزيتون والنعناع اليابس، سلطة اللبنة، وأخيرا اللبنة مع الزعتر وحبة البركة. بتمنى تكون طريقتي بتحضير اللبنة اليوم عجبتكن وخلتكن تتشجعوا انكم تحضروها بالبيت. وكمان ما تترددوا انكم تجربوا طريقة من طرق اللبنة المختلفة يلي قدمت لكم اياها اليوم، او ممكن تبتكروا وتحاولوا تطلعوا بطعم جديدة ونكهة مميزة للبنة تكون خاصة فيكن انتم. وانا برجع بشوفكن في فيديو جديد.